الاخوان السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله. كنسلم عليكم بزاف. ها هي الطوموبيل اللي شريت انايا ديالي جديده. والله ملك الحمد، ربي يعاوننا عند السيارة اللي شريناها ودير فيها ربي البركة ومن عينين ديال الناس. المهم كنشكركم. السيارة ديالي جديدة شاريها ب12 مليون، 12 مليون باش شاريها. والمشكلة الاخوان دابا باش نتمشاو بها عند فاميليا، نمشيو بها وجدة، الرباط، مكناس، نتساراو الدنيا. غادي نسلمو عليكم كاملين ملي غادي نجي الرباط، مكناس، فاس، كاملة المغاربة دياولي. غادي نسلم عليكم هاد الطوموبيل اللي شريت باش غادي نجي عندكم نسلم عليكم كاملين. منطقة الغرب غادي نجي عندكم نسلم عليكم كاملين. الاخوان دياولي راكم عزيزين، كنفكر فيكم. ايوا المهم ربي يدير البركة ويدير شي تاويل ديال الخير ان شاء الله. السيارة حمراء مسكينة وهي اللي عجبتني مزيان وشاريها وعينين ديالي عليها. عييت ما نقول لا، ولكن عينين ديالي قالوا لي هاد السيارة زوينة، الا شريتيها راه غادي تجي على وجهك، يعني تجي على وجهك فاش غادي تسوقوا. ايوا الله يجعل البركة وشكرا لكم المتابعين، كنشكركم بزاف وتهلاو ليا في راسكم والسلام عليكم. نتلاقاو شي ساعة اخرى ان شاء الله. كنشكركم بزاف الاخوان دياولي، واللي كيدعمني واللي ما كيدعمنيش كنشكرو، والسلام عليكم وشكرا لكم.